أهلا وسهلا متابعيني الكرام في كل مكان. خبر عاجل منذ قليل. كشفت وسائل إعلام يمنية مساء اليوم الجمعة 24 سبتمبر 2021 عن سبب وفاة محمد ابن حميد الأحمر، نجل القيادي الإصلاح بمحافظة عمران، الشيخ حميد الأحمر، في أحد مشايف تركيا. وأكدت وسائل الإعلام أن سبب وفاة محمد بن حميد الأحمر اليوم أثر إصابته بفيروس كورونا المستجد كوفيد-19، حيث تم نقله قبل عدة أيام إلى العناية المركزة نتيجة تدهور وضعه الصحي، مشيرة إلى أن صلاة الجنازة يوم غدا السبت. ربنا يرحمه ويجعل مثواه الجنة، وإنا لله وإنا إليه راجعون. يا رب أكون عند حسن ظنكم. ما تنسوش الاشتراك في قناتي كوكتيل أخبار وتفعيل زر الجرس واللايك والشير.